في المغرب. روعتنا زلازل حدثت بغفلة قد أتت من أبواب السماء، حطم بيوتا في الحوز ومناطق أخرى بسوء القضاء، والناس تجري مدعورة وقد كسرت قلوب الأباء. قد ماتت ناس تركت خلفهم دمار الأبناء، نوقد لهم من هذا الكلام ضوء العزاء. قد تحطم كل شيء وترك إخوانكم في العراء، والبعض لم يكترث ما زال يرقص في المواقع هيال الغباء. في تلك الساعة فاضت أرواح للرب إلى الفناء، حيث كنت أنا وأنت نتساءل ماذا يجري هذا المساء. نجلس مستغربين وهناك من احتاج الشفاء، حتى البعض بعد سماعه الخبر قال ما هذا الغراء. لم نصدق مع الفاجعة التي راح فيها الأطفال والنساء. أمسكت الأيادي الهواتف ولن تتوقف عن البكاء، لقد مات فلان وفلان قبل أن يبرد الحساء. انشقت الأرض تحت مائدة العشاء، وصاحب البيت متكئ على التراب يحتاج الدواء. وبعض المسؤولين رفضوا تقديم المساعدات لأنهم فقراء. لولاكم أيها الشعب الذي يساند بعضكم خطفاء، لكان الناجون موت بالجوع بسبب اللقطاء. منعوهم حتى من مساعدات أهلهم يا الفقراء، ورب طفل لا يريد منكم سوى لقمة للبقاء. أوضاع المزرية عجزاء عن وصفها الفقهاء، أو عازل بين أربع جبال فقد الأصدقاء. لم تكن تتأخر المساعدات لو كان المتضرر من الأثرياء، إن المنافقين لم تراهم يمد المساعدة كما الأنقياء. الساكنة مرغوبة داخلها حريق الاكتواء، إنه وقت البحث عن أكبادنا لا وقت الاسترخاء. داو جراح الأجساد يا طبيب، فجراح القلب ليس لها شفاء. هذا أمر الله، فإن أتاك فلا وقت للاختباء. الأم تبكي بغزارة بين الأحجار كبدها، آه من عذاب الفراق، والصغيرة أين أمها؟ آه لكل مسكينة تجوب الحطام رحل أهلها، آه لكل يتيم يدرف الدموع بحرقة فقد حضنها. وأب هناك يقبل طفلته وقد برد خدها، ومسنة تنادي بصراخ قد نسيت جرحها. أنقذوا أهلي وأحفادي حتى جف حلقها، وجيران المصدوم قد أفشل الخوف ركبها. وأخي المسلم هناك يدفع الأحجار تعباه وحملها، وناس تمر بجانبه تحمل أنعاشا لدفنها. ترى أجسادا تحت التراب قام القبر بدعسها، فقدنا أناس من دمائنا يعجز الزمان عن ردها. كارثة ببلادنا يعجز اللسان عن وصفها، قد انحت دواوير وغيرت المصيبة شكلها. هناك من يحمد الله، وهناك أخت من تنبش أختها. هناك من خسر كل شيء قد برد دمها، هاين في الساعة 11 غدرت أرواحها. دقت الهزة منازل ودق ملاك الموت غيرها، ترى الجدار يسقط على قلوب يمحي حياتها، ونفوس تجري بحر فقدت زوجها. كيف أوصف لكم خسران الأحباب أنهت الحياة رقصها؟ كيف سنصف ناسا أحرق اللهيب قلبها؟ ليت بكاء الدماء على الراحلين يعيدها. اللهم ارحمهم واغفر لهم وامسح للأهل دمعها، واجمع أناسا قد شتت الزلزال شملها. واحفظ الناس من كوارث وانجينا من شرها. وهون على إخواننا مصائبهم وعذابها، ليعلم الإنسان من مكتوب عليه سيعيش ولن يستطيع أحد منعها.